يا توليب؟ جاهدة خانم، أبو البنت مريض، يمكن راح مشان هالشي، لا تخلينا نسيء الظن فيه. ليكو على هالحكي، في باصات وفي تكاسي كتير، يعني ليش لحتى تركب بسيارة الدكتور؟ عمر وبتعرفيه، يعني هو بيتعاطى مع كل الناس بهي الطريقة جاهدة. لا توليب، لا تستخفي بهالبنت، هاي اللي اسمها جوري حلوة كتير وفوق هيك صغيرة وكل الوقت قدام العين يعني. لا تبلشي بهالحكي، البنت اللي عم تحكي عنها خدامة بسيطة كتير، وأكيد مالك متوقع أنه اهتم لهالشي. وميسون كانت خدامة إذا بتتذكري توليب. وبعدين مرات الواحد بتصير معه شغلات ما بيتخيل إنه ممكن تصير معه بنوب. هالموضوع لو تحكيه لعمر ما بيكون أحسن جاهدة خانم؟ طبعا طبعا أكيد أنا رح أحكي معه كمان. بس حبيت أقول لك بالأول لأنه لازم حذرك منها. ديري بالك منيح توليب، هالبنت وأختها الكبيرة لازم تحاولي تبعدي هالتنتين عن حياتك بسرعة. صدقيني يا توليب، علاقتك بعمر بتسعدني وبتخليني أسعد وحدة بكل هالدنيا هاي. لو نسكر هالقصة أحسن. طبعا طبعا طبعا. طيب عن إذنك. قاعدين لوين؟ معلش في عندي شغل. خاطرك. الله معك. ليكي اسمحي لي أقول هالكلمتين قبل ما أمشي. شوكت وعمر امبارح سهروا سوا هنين اثنين. كملي. حكى لي شوكت شو قال له عمر. عمر بهاي السهرة اللي سهرة اعترف لأخوه بأنه عشقان بنت صبية، بس ما قال له عن اسمها وشكلها. ما بعرف شو بدي أقول لك، قال إنها أصغر منه بكثير وهي بتحب حدا تاني، هو هيك قال له. هذا كل شيء صار يا توليب، بس تيكون عندك خبر. يلا بخاطرك. توليب خانم، شبك؟ اطلعي لبرا، اطلعي لبرا، لبرا. لا تدخلي خالد، اطلعي لبرا. جهاد. توليب، والله أنا ما كان بدي أعمل فيكي هيك. لا لا تبكي، لا لا تبكي. أنت مالك علاقة جهاد، أنت اهدى حياتي. إيه. أنا يا ريت، يا ريت لو متت وما عملت، يا ريت ما عملت هيك. اسكت، اصحك، اصحك تقول هيك مرة تانية حبيبي. بعدين طلع، أنا ما عم ببكي، طلع شايف أنا ما عم ببكي. لا لو سمحتي يا عمري أنت. توليب. قولي أنا ليش هيك توليب؟ ليش هيك؟ أنا ما بعرف. أنا ما بحب، ما بحب أعمل هيك شغلات مع أي حدا بنوم، ما بحب. بس أنا من غير قصدي بعمل هيك شغلات وبعتذر كثير منك. توليب. أنا بعتذر منك، أنا اللي آسفة جهاد. أختي أنا بعتذر منك وما عاد عيد هالشي بنوم. أختي لا تعتذري لو سمحتي، أنت لا تعتذري، أنا بعتذر منك، أنا اللي بعتذر 1000 مرة منك وبوس إيدك. قلت لي أختي. أنت هلأ ناديت لي أختي صح؟ قلت لي أختي. وأنا بوعدك ما بقى أعيدها بنوم، ما رح أعيدها، ما رح أعيدها أختي. تسطح. جهاد، أنا بدي أقول لك كلام كتير مهم. ولا حدا بكل هالدنيا أكل همك مثلي أنا بنوب، كون متأكد. جوري، وين أختي؟ أبوها مريض شوي. امبارح زعلتها كتير. جوري إذا بتشوفني رح تخاف مني ورح تعصب مني كتير كمان. جوري بتخاف مني. وليش لحتى تخاف منك يا روحي؟ اللي صار بالحمام ما حدا رح يعرف فيه جهاد، وانت ما رح تقول لحدا، اتفقنا؟ ماشي جهاد؟ وهيك تبعديها عني أبدا. جوري، بعرف هي رفيقتك. رفيقتي الوحيدة. وأنا بوعدك جهاد، جوري ما رح تبعد عنك، لا بسببي ولا لأي سبب. يلا روحي نام شوي. فيني بوسك ما؟ شكرا لك اختي.